هاي هو. هاي نشاز كلياتهم، وهاي جافيد، ناقصين واحد. مرحبا. احنا هلا في رام الله وبدنا نروح نوزع اعلانات الحفلة. شوفوا شو بيصير. ويلا يا اخوان. والدنيا كريسماس والاعياد على الابواب. شو الاخبار؟ يا زلمة، كل سنة وانت سالم يا اخي. سالم حبيبي. ايوه. يعطيكم العافية. يعطيك اهلا وسهلا. جايين ولا مش جايين شباب؟ والله شو بحبك، بضل اسمع لك. ولا بتحبنيش؟ انت قائد. بتحبنيش؟ ولك انت زعيم البلد، انت صاحب دوام منور. اهلا وسهلا شباب. هذا عرض عاملينه، عرض الجبل، فرقة الشباب. اهلا بالشباب. شرف فيكم. شو بتيجوا يا شباب؟ لا انا ناديت عليك، شوف. اعطيني على الطواحين. وين الصور؟ وين الاكشن؟ وين الصور؟ على الحارس. ومين تسلم. سلامتك يا غالي. تحياتي. شباب اتصور معك. يلا عبد الرحمن. يلا امسك لك. ايه في عندنا حفلة في 26 شهر. هذول الثلاث اقسم بالله اسمع دمار شامل. حفلة في مسرح الهلال الأحمر، جمعية الهلال الأحمر هاي اللي في شارع القدس، بتعرفها؟ وين هاي بتيجي؟ في شارع القدس، وين دومينوز بيتزا قباله. حاطين تذاكر هون لزيت وزعتر؟ اسمع زيت وزعتر في نص رام الله تذاكر. هاي بوسترنا يا شباب. تعال شادي تعال. اسمعوا، اذا انتم في رام الله، وسط رام الله، في محل اسمه زيت وزعتر هون في شارع ركب، تروحوا عليه بيسألوه على التذاكر. السلام عليكم. اهلا وسهلا ومليون الف مرحبا. هاي الحفلة في تذاكر للحفلة؟ في تذاكر لحفلة نشاز وجافيد الشباب في الصورة. يا سيدي كلها، يا سيدي تفضل حبيبي، تفضل كل سنة مع المهرجان تبع الشباب، تبع الشباب في الصورة. الله يرضى عليك. هلا هلا هلا. الله يسلمك. هي مشكلتها ما بتسمعش الا انتم. بنتي سنة ونص عمرها. الله يخلي لك اياها. طب جيبها وتعالى. سمعنا بخير تصورنا اياها ولك عشان البنت، احنا عشان البنت. قلت لك ابوي وين كان؟ تعال ابو خالد، ابو خالد انت. وش كيف؟ مش مبين لا ولا حاجة. راحت عليه الصورة يا جماعة. راحت الصورة. بدي اشوفكم كلياتكم بالحفلة ولا كيف؟ ان شاء الله. اهلا وسهلا. حبيبي شو الاخبار؟ حبيبي سلام. حبيبي. بقول لك ضلوا يسالوني وين هذا المسرح الهلال؟ بقول لهم بالطريق على رام الله. شارع القدس. شارع القدس قبال دومينوز بيتزا. ايوه وصلت يعني. بعدين كيف حالك؟ بعدين بيسالوا، بعدين بيسالوا هاي العنوان موجود برضه. وزع شوكولاتة وطعمينا. يلا شكرا. جزاك. عرفنا. اهلا وسهلا فيكم. يعني كمان باللي خلق حتى هيك عشان التصوير. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا فيك. سلام. يلا يا زلمة، انا محمد وهذا يا زلمة، في معنا كمان واحد. يعني غنونا، يلا غنونا. كراميلا ال sexy lady، فديتك يا baby. بالروح بالدم، بالروح بالدم. سيلفي بس مع الاستاذ. صور لي، ركز عليها. حبيبي على السلامة. يلا يا ريت يا ريت بدي اجي الاولاد والعيلة. اكبر مهرجان هذا المعزوم عليه، مهرجان فلسطين. يلا انت بدك تيجي صح؟ ولا من هلا؟ الله يسعد لي هالمساء. من وين انت؟ انا مش سموه. والله سلامتك سلوم. والله حبيبي يا شباب. سلامتك. يلا نروح خلينا. يلا اهلا وسهلا، تفضل. مرحبا. اهلا وسهلا فيكم. يلا نلف من هنا. يلا نشوف هلا بدنا نسوي لكم تيك توك مباشر. اسمع يلا سوي حظي. لسه مش ظابط؟ يا الله مش ظابط. هاي ظبط. يلا يلا ظبط. مرحبا يا حبايبي على التوك توك. محمد ويزن فرقة جبت بدهم يحكوا لكم شيء مهم كثير. sexy lady فديتك يا baby. اهلا. لا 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 لا. احلى حمدي حبيبي. وين هات اعطيني ارجع شوي. لا مش كثير يعني. بوسنتي. اهلا وسهلا. صباح حلو بضربها. بدكم تيجوا على الحفلة؟ تعالوا. هذه الصبية اللي هناك كمان واحدة. في كمان حدا بده يجي؟ بنشوفكم بالحفلة. يلا bye bye. لكن لسه ضميرك بعذبك. والله عذبني ضميري. طولوا بعذبني. تحكي كلمة مهمة لشباب اليوتيوب. كراميل لا sexy lady فديتك يا baby. اهلا وسهلا. تفضل بتيجي على الحفلة بتشوفها على الهوا. حبيبي الله يسعدك. اهلا. ايش محمد؟ وين يا حبيبي؟ والله هنا. اسمع تعال في عندنا حفلة. تعال. اهلا وسهلا. ايش محمد شو والله الوضع تمام، واحنا هلا في مدينة رام الله. يا هلا سيدنا زين. وهي دوار المنارة، وهي نشاز قاعدين بوزعوا معانا الاعلانات، وهي زبياتنا، وهي بسطة الفراولة. هاي الشباب صايرين ترى للي هون عملناها. اهلا وسهلا. 15 كيلو strawberry، 15 كيلو فراولة، 15 كيلو strawberry. تفضلوا. 15 كيلو فراولة. اهلا وسهلا. من وين؟ من هناك اللفة ولا من هون؟ اليوم بنوزع اعلان لحفلتنا. نجاز وجبد مع بعض. اهلا وسهلا. ابني بتابعه، انا بتابعه. طب اعطيها لابنك. الله يخليك. وين راحوا؟ عيسنا النظارة. شو؟ اوه شوي محمد خليك. وين؟ استنى استنى البس كلنا، تعال. شوف ها كيف هاي؟ عسل. استنى خلص تعال. تعال احنا بنغني. يلا تعال. يجوا على الحفلة. صور حصلت الرجل بنظارة. ايوه. بصور هاي وهي بتصور. حرامي. صورة جماعية. اسمعوا. تفضل تفضل. تيجوا على الحفلة. يلا باي. اهلا وسهلا. لا يا زلمة. اخلف يا ويلة. والله تفضل. باي. خليك خليك. تعال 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 تعال. وهيك يعني بقول لك هاي الشجرة بتذكر كانت عايشة. مبخط مبخط. مين أو ليش موتوها للشجرة؟ شو هالسؤال مش عارف. عن جد ليش موتوها؟ حاطين عليها ضواء وبس؟ ايش ابو عمر؟ احكي لك الوزن ثقيل بقدرش. يعني يلا طبعا. طبعا اسمع هلا هلا بو على بس هذا كباس ولا راح اضل وقتي؟ هذا كباس ولا ننزل يا جماعة. لا السيف مش تنزل. صرنا بال هلا اتفرج ردة فعل الناس اللي راح صرنا بال underground. عارف انا حكيت فل فل bye. بس هيك مش راح يسكر. صدم الناس. قطع قطع السابع يا زلمة. انا برجع لورا. رقم 7 يلا. طبعا انفضحنا مع الاجانب، في واحد عم تقول برا هذول مجانين. فضحونا. بس هاي في يوتيوب هون بقول لك. في هذا الاسانسير مشان الواحد اذا زهق يتسلى. لسه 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 وصلنا؟ ايش علوش؟ شو علوش؟ ايه انك انت وعلوش. طيب في شيء مهم يا شباب بدنا نحكي مع بعض هيك. نيدو كارميلا ال sexy lady فديتك يا baby. الله، العرض الاول ببلش الساعة 4 والعرض الثاني الساعة 7، والعرضين فيهم نشاز وجبد. يعني شوفوا الوقت اللي بيناسبكم وتعالوا نولعها مع بعض. ب 40 شيكل. اسمع، حق التذكرة 40 شيكل. شريحة جوال فقط ب 40 شيكل. فقط ب 40 شيكل. يعني بتيجي على العرض ولا بتشتري شريحة؟ اهلا وسهلا. وانت؟ شادي، هون في عندنا حفلة 26 الشهر بالهلال، بتشرفنا. الضابط بده يا شادي شوي صورة بس ننجكر ابن الضابط، هيك احنا حرين يا اخي. تفضل كمان واحدة. سلامات شباب. اهلا وسهلا بالشباب، انتم كمان تفضلوا. ايوه اهلا وسهلا بالشباب، تفضل يا ابو سليمان يا غالي. خذ خذ عمر بضلش معك حبيب قلبي يا غالي. بقدر اتصور معكم جميل. يلا يلا دبدوب. انا عارف. كيف الحال يا غالي؟ الله يعطيك العافية. الله يسعد رب المساء. الله يسعدك. طلع اعطيني وحدة. وحدة؟ بعدين ابو الزوز. ابو حميد غالي علينا. ابو حميد حبيب قلبي. هاي شو؟ والله العظيم. كمل. تفضل تفضل. احلى مساء اذا قضينا. او بحب حمزة الطاير. واحدة. اي جبد انتو؟ جبد جبد. ايوه خليك اضحك بالضبط. حبيبي حبيبي. وين الحكومة اصحابنا؟ السلام عليكم. المرأة. الله يحفظكم بالعافية. بتشاركونا. وين المرأة اللي طلعت في شادي؟ شمال شمال محمد فاضي هذا. منيح؟ الدرجة. يلا تعال. اعمل ايه؟ لازم اعرفكم على محمد. تعالوا يلا محمد بيساعدنا في التوزيع. مش bye، hi قول hi. محمد هيو ماشي معانا، بدوش يروح، بدوش الا ضل معانا ويوزع معنا الاعلانات، صح؟ بنقول له خلص روح، بدوش. تفضل يا حاج. تفضل يا حاج. تكسفوش يا حاج. خلص جايين جايين على العصر. اهلا وسهلا. معك ورقة؟ لا معيش. تفضل. وين؟ تعالوا نروح. مش ورقة؟ اعطاها على السيارة. يا زلمة. سلامات، كيف حالك؟ الله يسعدك. يلا العيد ميلاد. تمام تمام. تعال يا ياسر. تحياتي لكل المتابعين. لأن حفلة 26 شهر. تعال اهلا وسهلا. احلى شباب حبايبي. حبيبي الله يسعدك. اخذت ورقة ولا ما اخذتوش؟ لأن حفلة 26 شهر. تعرف وين؟ في مسرح الهلال الأحمر. هون جنب رام الله. في عرضين، في عرض على الساعة 4 وعرض على الساعة 7. لاصحابك. الله يسعدك. يا هلا. كيف يا محمد؟ خلصوا خلصوا؟ طب فوق كمان. لا بس هدول. كويس؟ العفو حبيبي، الله يعطيكم العافية. تعالوا اهلا وسهلا. اي ساعة؟ حبيبي اي ساعة؟ ما حدا يشوف الصورة. معك واحدة؟ في على الأربعة وفي على السبعة. على السبعة. بده يجي يسمع يا بده يجي على الحفلة. خش على الفيديو على الحفلة. 12 يوم الخميس. حبيبي الله يسلمك. ايوه تفضل. شو ايفون؟ لا يا زلمة، في عندنا حفلة. وانت؟ عندنا حفلة ب 26 شهر. بقول لك يعني. وهيك خلصنا اللفة تاعتنا في رام الله، والكل هيو موجود مبسوطين. ما تنسوش يعني ب 26 شهر في مسرح الهلال الاحمر، فرقة جبد وفرقة نشاز، والكل بيستناكم يعني. واللي بده يحجز تذكرة بيقدر يتصل ويحجز. في عرض على الساعة 4 وفي عرض على الساعة 7، واهلا وسهلا فيكم. حلو؟ نستناكم. سلام. اضحك يا شباب. صورنا لنا، صورنا لنا. اخذت واحدة زي هاي ولا ما اخذتش؟ شوف 26 شهر والله عندنا حفلة. عندنا حفلة ب 26 شهر، إذا فاضي تعال صورني. يلا صوروا. والله لا صوروا. طخ بالهوا يا زلمة. يلا. حلوة يا من طلع. نار حمرا طلع. حلو اشوف. نار نار. والله راح اطلعك على اليوتيوب. والله بتجنن. يلا سلام. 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 اسمع، كل ما اقول بدي اوقف تصوير. سلامات يا شباب، احلى شباب. من هون؟ ابعد عنك يوم ومش راح ابعد عنك.